عاشق للقراءة، إلى كل محب للكتاب، أهلا وسهلا بكم، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. كيف تكتب سيرة لكتاب؟ وكيف يعيش كتاب ما حياته الممتدة في الزمان والمكان والوجدان؟ وأين يتجلى الجانب العاطفي والمعرفي في كتاب رأس المال لكارل ماركس، الذي ظل محملا بشحنات إيديولوجية محرقة؟ أسئلة وغيرها نجيب عنها من خلال هذه الحلقة الجديدة من سلسلة جدير بالقراءة، والتي تعود إليكم دافقة بالمحبة، نابضة بالإيمان، بفعل ثقافي يعيد للكتاب مكانته الدافئة بين جدران البيوت وشغاف القلوب. نقدم خلال هذه الحلقة من سلسلة جدير بالقراءة كتاب فرانسيس وين، رأس المال، سيرة كتاب، الحمل، الولادة والحياة اللاحقة، ترجمة ثائر ديب، والصادر عن دار فواصل للنشر والتوزيع في سوريا سنة 2019. فأهلا وسهلا بكم. فرغم حجاب الإيديولوجيا وسوء التفسير، فإن كتاب رأس المال يظل جهدا فكريا عظيما راسخا في التفكير الإنساني. بل إن فرانسيس وين في هذا الكتاب يزعم أن ماركس لم يبرز إلا الآن بأهميته الحقة، ولعله يغدو المفكر الأشد نفوذا في القرن 21. يجول بنا الكاتب عبر المراحل الثلاثة: الحمل، الولادة، ثم الحياة اللاحقة، ليجلي من خلالها القيمة الفكرية والعاطفية التي أحاطت بكتاب رأس المال، ويوضح أشكال استقبال القراء له في ألمانيا وبريطانيا وفرنسا وروسيا. تمتد سيرة كتاب رأس المال من 1818 سنة ولادة ماركس إلى 2000 سنة تأليف واحد من أهم الكتب المعاصرة التي تحتفي به. سيرة كتبها وين بأسلوب شيق وإحاطة كبيرة بأسس الفكر الماركسي ودهاليز الاقتصاد الرأسمالي، مما يعبر عن قدرة وين الخارقة على فتح أعيننا على رأس المال خارج المنظومة الإيديولوجية وخارج كل الأحكام المسبقة. التحفة الخفية، قصة لبالزاك. نصح كارل ماركس صديقه القديم فريدريك إنجلز بقراءتها وهو يستعد لتسليم مخطوطة كتابه رأس المال إلى الناشر. فما الغاية من ذلك؟ فرينهوفر بطل قصة بالزاك أمضى 10 سنوات في رسم لوحة تحدث ثورة في الفن، لكن بعد أن خرج صديقاه من مرسمه وأخبراه أن لا شيء في لوحته أجهش بالبكاء، ثم أحرق جميع لوحاته وانتحر. لعلها كانت المشاعر ذاتها التي انتابت ماركس بعد 12 سنة من العمل في كتابه. والمدهش في القصة أن فرينهوفر فنان حقيقي، وأن تلك اللوحة هي وصف مكتمل للرسم التجريدي الذي أتى فيما بعد. إن ماركس واحد من الذين دفعوا بنا صوب الجنون كما دفعوا بأنفسهم، لكن عذابهم ولد حركية فكرية وثقافية لا نزال نعتاش عليها إلى اليوم. إن الغرض من هذا الكتاب إحاطة القارئ في حقبة ما بعد الحداثة، أنه يمكن أن يتعلم شيئا جديدا من قراءة كتاب رأس المال. إنه سيرة لكتاب من تلك السير التي نحن في أمس الحاجة إليها. وبخصوص المرحلة الأولى، مرحلة الحمل، يصنف رأس المال على أنه عمل في الاقتصاد السياسي، لكن دعامته كدح ماركس المتواصل في الفلسفة والأدب، واغترابه في نظام اقتصادي يسلع البشر. كانت لماركس محبة خاصة للأدب والفلسفة، فقد ظل في رشده مرتبطا بشكسبير ودانتي وغوتا،
ووظف في كتاباته اقتباسات لسوفوكليس وسيرفانتس. كتب مبكرا ديوان شعر ومسرحية ورواية، وأنصت بتمعن إلى هيجل، كما قرأ بعمق فرانسيس بيكون. كان ماركس يكتب ببطء ومشقة مع كثرة الحذوفات والتنقيحات، وقد يكتب أشياء ثم يتجاوزها، لأننا في رأيه أحيانا نكتب فقط لإيضاح الأمور لأنفسنا. من أجل هذا الكتاب انكب ماركس من جديد على المطالعة في مادة متشابكة ومعقدة، في وضع يعيش فيه البؤس والفقر المدقع والمرض، ويظل يمني صديقه إنجلز وناشره البرليني أن بحثه في الاقتصاد السياسي يكاد ينتهي. وقد علق على هذا الوضع مازحا: لا أحسب أن أحدا قط كتب عن النقود وجيوبه خاوية إلى هذا الحد. قدم الجزء الأول من مشروعه إلى الناشر، لكن العمل في الجزء الثاني الأهم يسير ببطء، وسيدعوه رأس المال، لأن الكتب العظيمة في نظره تستحق عناوين قصيرة. أما المرحلة الثانية، مرحلة الولادة، فينبه ماركس في تصديره لرأس المال إلى أن البدايات صعبة على الدوام، ثم يحاجج بقوة على أن بؤس بعضهم يغدو شرطا ضروريا لثروة الآخرين، لكن الرأسمالية تظل مهددة في دورة الازدهار والإفلاس التي تعيشها. ومما لا يزال يثير جدلا بعدما يقارب القرن ونصف استخدام ماركس للديالكتيك في رأس المال، والمستمد من دراسته لهيجل، وصياغته لقانون هبوط معدل الربح والأزمات المرتبطة بفرط الإنتاج، فضلا عن إحالاته الأدبية الكثيرة التي جعلت الكتاب نصا مفعما بالسخرية والاستعارات، وجعلت ماركس من أعظم أسياد الهجاء. إن تتبع الجوانب المتشابكة في هذا النص يجعله مشروعا لا يمكن تقييده بأعراف وحدود جنس قائم كالاقتصاد السياسي أو الأنثروبولوجيا أو التاريخ. باختصار، فإن رأس المال هو نسيج وحده بكل ما للكلمة من معنى، وربما كان ذلك هو السبب وراء ما لاقاه على الدوام من إهمال أو إساءة تفسير. وبالوصول إلى المرحلة الثالثة، مرحلة الحياة اللاحقة، نصادف ماركس منزعجا من الصمت إزاء الكتاب بعد صدور طبعته الأولى، والتي مكثت نسخها 4 سنوات، لكن بعد ترجمة الكتاب إلى الروسية نفدت نسخه 3000 في سنة واحدة، بينما مثل إصدار الطبعة الفرنسية مشكلة أكبر. لم ينل الكتاب ما يستحقه في موطنه الأصلي، وذلك في الوقت الذي راح يلهم انقلابا مزلزلا في المكان الذي كان أبعد ما يكون عن توقعاته، في روسيا. فقد كان الكتاب ملهما لمهندسي ثورة 1917 الروسية، للينين وبعده ستالين وماو تسي تونغ. ثم توالت قراءات رأس المال لألتوسير وهيكس وكينز وغيرهم. وبعد انهيار جدار برلين راح رأس المال يكسب معجبين جددا في المجتمعات الرأسمالية الغربية، لما تنبهوا إلى أهميته في النظر إلى قضايا العولمة والرأسمالية العالمية. يخلص الكاتب في الأخير إلى أن كتاب رأس المال يرسم صورة مفعمة بالحيوية لتلك القوى التي تتحكم في حياتنا وما تنتجه من زعزعة واغتراب واختلال، وهي صورة لن تفقد قط أثرها. وبعيدا عن أن يدفن تحت أنقاض جدار برلين، يرى الكاتب في هذا الكتاب أن رأس المال مشروع مفتوح للقراءة والتأمل، ويمكن لكل الاستفادة منه على مستويات مختلفة. وفي هذا السياق يأتي كتاب رأس المال، سيرة كتاب لفرانسيس ويل،
وتأتي هذه القراءة في هذا الكتاب الذي نعتبره كتابا جديرا بالقراءة. في الحلقة المقبلة من جدير بالقراءة نصادف كتابا من نوع آخر، كتاب حول الموت في المجتمعات المعاصرة من خلال كتاب لأن الإنسان فان، الطب وما له من قيمة في نهاية المطاف، لأوتول غواندي. وإلى ذلك الحين دمتم أوفياء طيبين، ودام لكم بهاء القراءة وصفاء الكتاب.